السلام عليكم حبيبات حبيب الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم واحد الجولة شابه في محل Home Déco، زين دارك يا مواطن ان شاء الله. المهم هذه هي البلدية البيومتريه، علاش فيكسيت لكم فيها باش توصلكم فكرة. ومنا راهي ال feu rouge، منا راهي ال feu rouge. هنا غادي نديروا ان شاء الله باذن الله جولة في هذا المحل. هذا المحل راه Home Déco، زيني دارك يا مدام، مرحبا بك. راهي اسوام جميلة معقوله، حاجة زينة لبلادنا باش هكذاك. يعني راه كاين ديكور بصح حنا نزيدو في الديكور معليش. Bon، غادي نديرو واحد الجولة ان شاء الله. راهي معنا تلمسانيه، جبتها معايا parce que راهي ضيفه عندي. المهم غادي نديرو جولة ان شاء الله، نشوفوا الصوالح تاعهم، ديكور تاعكم. Home Déco، زين دارك يا مواطن. انا هذه يا مواطن غير انا زدتها، زيني دارك يا البيضيه. يلا بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، كي راكو غاية؟ بصحتكم. الافتتاح اليوم راه اول يوم اللي هو نهار 31 ديسمبر، راه الافتتاح على الزوج ان شاء الله باذن الله تعالى. المهم غادي نديروا الجوله، راه جايب ديكور شباب شباب ما شاء الله، اللهم بارك، في المتناول ان شاء الله. معليش تجي تقرب لي باش هكاك تساعدني خويا. واش راك؟ Ça va؟ بخير؟ لاباس عليك؟ مرحبا بكم عندنا ومرحبا بكم. هادو ناس البيض ياك؟ نتوما اصلا غير ناس بيض، ها هي يعني منا والينا، ماشي منا ولا منا. روحوا نبداو على بركة الله. شوفوا bon هاد الديكور شباب بزاف. شكون اللي ما تبغيش الديكور؟ يعني الديكور راه يدير لك الطاقة الايجابية. راه كاين هاد les vases شابين بزاف، هادو راه يبان لي دايرهم 65 بخي شباب. Même les vases هادوك راه دايرهم normalement 85 تاني شابين. الشجرة هادي؟ هذيك 160. هذه 160 ثاني ما شاء الله. هنايا؟ 110. هذه 110 والكبيرة؟ هذيك 270. 270. هذه شحال قلت لي؟ 100؟ 60. شابه بزاف بزاف، روعه. Même ال prix تاعها روعه وراهي كبيرة ماشي صغيرة اللي تقولوا ولا عنده. Même هادو تاع 3 pièces راهي دير 180. كاين حمراء، كاين les couleurs، كاين même يعني couleur فيها. الانواع وكاع. كاين منا ثاني هاد الفازا كما قال لينا. كاين même هادو تاع الزاج راهم ما شاء الله، كاين 110، كاين 65، كاين 75. Les cadres ثاني هذا شباب بزاف، شوفوا ما شاء الله، 280. هاد ال vase منا شحال هذا؟ هذاك 95. هذا 95. كاين هنايا ثاني 3 pièces 65، راهي فيها ساعة وفيها منا ومنا هي كاكا. لا لا، هذيك ساعة واحدة. بصح نشوف فيها. لا، ساعة واحدة وهذو الزوج مع بعض. ساعة وحدها 65 صح. كاين même هاد الساعة هادي تاع الجيتار ثاني 175، كاينة هادي 165. السلام ورحمة الله. وعليكم السلام، لاباس؟ مرحبا. هادو راه دايرهم 140 بصح حاجة شابة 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 حتى خلاص ما شاء الله. كاين هذيك وهذيك، يعني هذه حاجة تقليدية، راهم dessin تاع تقليدي، الله يبارك ما شاء الله، الله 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 يبارك. 140، انا قلت لهم حاجة تقليدية. هنايا هي بقاله، هنايا قدره كسكاس، هذه تاع الريحة وهذا المهرز دقي فيه. حاجة شابه بزاف بزاف. كاين ثاني الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. هنايا اي هذه صحة، هذه normalement تعلقي فيها المفاتيح ياك؟ صح، شابه بزاف. هذه هكا شحال؟ هذيك 160. هذه déjà انا خاصني وحده صح. كاين هذا تاع المصاحف اللي بغوا يدفعوا الدراهم في الزواج وكاع. كاينه même هذه تاني ماهمش ماكوش شحال ليهم هادو؟ لا حليب. صح. كاين même هادو شحال؟ هذا 32. هذه 32,000، يعني سومه شابه. هذه تاني شابه، هذه 60,000 تاني شابه. الناس عازمين غير هاك الحوايج الخفاف. هذه تاني 35 normalement. اللهم بارك في هذا البيت، اللهم امين يا رب العالمين. كاين même هذا، شوفوا كشباب شباب بزاف بزاف الله يبارك. شوفوا هذا راه يدير 580 بصح حاجة في الشباب. كاين même المرايات صحة، هذا ثاني شباب ما شاء الله. مرحبا بك خونا بالعامر. الله يستر عليك. مرحبا بك، نورتنا. هذا شحال؟ شباب. 580. كيف كيف، le même prix، 580. يعني بغيتي هذا، بغيتي هذاك. المرايات كاينه 140، كاينه 230، كاينه 280، كاينه 420 normalement. كاين même هذا الموديل، كاين الموديل الاخر ثاني وحدو ال prix تاعه. même هذا، شوفوا كي شباب هذا، راه يدير 345 هنا même. يعني ما شاء الله راه داير les prix، يعني بلا ما تقولي له شحال ولا. انا نقول لكم الفكرة تاع الاسوام، غير الناس اللي بعيده، الناس اللي ما تخرج، الناس اللي تبعت، الناس اللي يشروا لها. هيا هذه 55، هذه 95، 130، 190، 240، هادو 75. des vases شابين، même الشجرة هاي وينه. عندكم les cadres شابين بزاف. هادو شحال؟ هادو 3 pièces. واه، 150. 150. هذا ثاني اللي منا. هذا ثاني 3 pièces. 150، le même prix. هذا ثاني في الشباب، هذا هذه روعه. ثاني 3 pièces. اي 103، معليش تعليها لي. ها هي. كاينه normalement. وعام. شوفوا معايا، شوفوا، شابه شابه بزاف. 130، 3 pièces، روعه ما شاء الله. حاجة خفيفه، تعلقها خفيف، ما تكثري تقابي ما والو في الحيط. 3 pièces كبيره، ها هي وين. صحه. les cadres. صحة، هذا نيشان des vases. صحة، هذه شابة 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 شابة، ما شاء الله، اللهم بارك. هذه راهي شحال؟ هذه 140. 140، روعة ما شاء الله، اللهم بارك، ما شاء الله تبارك الله. كاينه مسجد، هذه تستعمليهم الأكثرية. هذه 3 pièces. ياك، تستعمليهم أكثرية في رمضان. شابة بزاف ما شاء الله، 140. هادو 340. لا اله الا الله محمد فيها رسول كاع الله. هنا راكم تبيعوا بالتجزئه بالجملة. وتبيعوا بالجمله. يعني واحد باغي يفتح محل، اكيد الجملة ما مرحبا بك. غاديش يدي بهذا ال prix. نيشان. مرحبا بك، واه. الناس اللي باغا تخدم على روحها هنا راه مفرج عليكم، يعني راه يبيع وينفع والتجزئة. ويستنفع، هكذا ينفع ويستنفع. يعني تدي عليه بالجملة وتبيعي على روحك، تي الا كي تبيعي في دارك، تي الا كي تبيعي par facilité ولا. مرحبا وهكذاك بك. ثاني نعطوهم فكره. معليش، شوفوا ثاني هذيك شباب، آية الكرسي، الله يبارك، 350. كاين هذا ثاني 430. هادو الشابين، هادو ثاني 3 pièces. هذه ثاني 3 pièces. شابة، سما راه عندنا في الدار غير normal. 260، هذه 260، 3 pièces، ça y est. سبحان الله. هذه 270، الله 70. يبارك. هذه المعوذات نيشان، صح. كاينه هذه 220، كاين هذا 290 ثاني الشباب مع ال vase، يعني la couleur تاع ال vase كيما تبغي، يعني على حسب الصالون تاعك ولا فيه كاع les couleurs. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. راه يقول بالتجزئه والجملة. وبالجمله، la facilité ما عندهاش. كاين même هادو، شوفوا حاجة شابه وجديده. هذه هكا شحال؟ 85. 85. وال simple راني شفتها اللي ما فيهاش الذهبي، هذه ها وينه؟ هذه ثاني 85. هذه ثاني هي غاية le même prix، هي مليح مليح. كاين même الله ومحمد 270، هذه غير وحدها. لا، deux pièces هذه. deux pièces، مليح. راه يقول deux pièces 270، يعني ماشي غير وحده، وكبيره الله يبارك. هذه راه نصف القطر تاعها يكون، او القطر تاعها يكون تقريبا 70 سنتيم على حسب عيني. كاينه الساعة هذه. même سوايع 250، هادو ثاني 350، هذه 290. ما شاء الله، شفتوا هذيك شابه شابه بزاف كاع. واه. هنا ثاني صحه، شفنا واش قلت لي؟ معليش نجرو هاد les cadres. هادي دايرة كيما هذيك، غير هذيك ذهبية وهذه noir. هذه ثاني 3 pièces. Le même prix، كيما كيف هاك الذهبيه. انا عجبتني الذهبيه، ها وين الذهبيه؟ Le même prix. لا. هذه شحال؟ هذه 320. هذيك 320، والذهبيه شحال قلنا؟ الذهبية هذه 260. 260، c'est bon c'est bon. انا عجبوني تاني هذا، ها هو وينه، استنى نوروهم. هذه 3 pièces، هذه ديري مكة في الوسط، وكاين القدس نيشان، وكاين المسجد، كاين المسجد الاقصى، وهذا المسجد النبوي ياك، وهذه مكه. ما شاء الله، هذه تحتاجيها الاكثريه في رمضان، تبغي تبدلي ال look، حاجة خفيفه، ما تخافيش. شوفوا لا زاجه اللي تقعدي حيره فيها لا والو. هذه normalement 3 pièces ب شحال قلنا؟ 260. 260، 260. شحال راها دير؟ ما راها دير حتى حاجه. نروحو منا les vases تاني او les cadres تاني هادو. Les cadres كاين 110، كاين 190، كاين 290، كاين هادو 130. شابين بزاف هادو، يحصراه زمان كانوا غير الصلايات يتعلقوا وطوروا فيهم. ما اجمل الزمن الجميل. صح، دوك نجي تما. كاين ياسين 210، ما شاء الله. يعني تختاري تاني تسدي على حسابك. كاين 120، يعني ماشي مشروط عليك تدي غير الحاجة الغاليه. même décor شباب تاع الكوزينه، تاع les balcons، نتاع الدوش، نتاع كاع هما كاينين. كنت تشوفوا هنا، ما تقولولناش شحال هاد les prix منا. هادو شابين، ما تجيش تقولي لي. روح روح. كوثر الجميله، شحال هنايا كوثر؟ هذوك 40 في زوج. 40,000 deux pièces. يعني لازم تدي deux pièces ولا غير؟ معليش، كيما عندها يعني كنت تبغي وحده مسكينه تنوع، معليش. ماهوش مشكل. المهم 40,000، 20,000 وحده، انا ما عندي تبان لي ماشي حاجة كاع. راه يقول deux pièces ب 40,000. حتى هادو تاني. ثاني هما كاع هذوك. شوفوا، الله يبارك، ما شاء الله. سنو ندو فوطو، عجبتني. صح، كاين même هادو، كاين تاني هادو الذهبيين. كاين هنايا تبغي تحطيها ديري فيها مفاتيح ولا حاجه. هذه هكا شحال؟ هذيك ها هكا شحال؟ يعني انت الا بغيتي تدي 20 mille، صح، بغيتي تدي ثلاثة ب 60 mille تساوي 20 mille. هادو 35 mille، 35 mille، c'est bon. هادو تاني 35 mille la pièce، ياك؟ la pièce، صح. كاين هاد الطواجين، كاين ناس بزاف الله يستعملهم في الزيادات ولا عنده les couleurs تاني تكوموندي عليه، راه يدير 27 حبه، وباينه كي تدي عليه quantité غادي ينقص لك، وكي تجوه من طرف حبيبه ثاني غادي ينقص لكم. ولا واش قلت خويا؟ ولا واش قلتي كوثر؟ c'est bon. الاولى عندهم ثقة فيا، نشكركم بزاف انكم عندكم ثقة فيا. والثانية ثاني حاجة زينه، شوفوا، حاجة كي تكون تاع بلادي انا نفرح بها. هادو شحال منهم؟ 120. هيا نقول لك حاجه، ما تلقيش هاد السوم parce que راهم برا ماشي 120. صح، les vases هادو تاني شابين. شفت عندكم طابلات شابين. هادو كنقول لكم كنت شفتهم في تلمسان وجاني. راه التمر، ها هو التمر، ها هو الحلوى. الله وهذه تاني راه جاي العام الجديد ولا ماشي العام، لا، عيد الحب، عيد الزواج، عيد حاجه، تشري لبنتك، تشري لمرتك. ولادنا يقراو مليح، نشري لهم هاك ورده. la pièce، معليش تقولوا لنا شحال la pièce؟ كاين 18 وكاين 20 وكاين 25. هذه 18؟ هذه 18. وهذه؟ هذه 20. 20. هذه 25. شابه شابه، même العريسات يقدروا يرفدوهم معاهم. هذه 27، شابه بزاف. حتى الاول نفتتحوا به. بسم الله، هي الحقيقة حبيبه هي الاولى. عندها. انا مولات الدار، مولات الدار، ما شاء الله. اجمل اجمل. دوك نروحوا لهاد نقولوا عليك ان شاء الله. هذه ثاني من تلمسان جاتك هذه. شوفوا، هذه راهي تسيل الماء، من بعد راهي تسيل صايرة اللي باغا نقري تولي يسيل منا الماء، ما شاء الله. هذه دير 490، حاجة شابه. نقول لك حاجه، ديريها وقعدي تفرجي فيها، والله غير تقلع لك الطاقة السلبيه، تجيب لك الطاقة الايجابيه. ولا لا، انا بعدا نهضر على روحي ودبر راسكم. مع تطلقي شوية قران وتقعدي تفرجي فيها، تمتعي، تروحي بعيد بعيد بعيد. الا عندك ميمتك ميته تتفكريها بحاجة شابه، الا عندك احبابك، الا عندك. المهم، طوابل هادو شحال منا؟ هذوك 240. 240. ما راهش يقول 400، ما راهش يقول 300، راه يقول لكم 240، يعني bon prix. ديريها في ال coin، تزوقيها، شابه هذه. plus tard غادي ندي عليكم وحده. كاينش مشكل. ندي عليكم وحده بال blanc parce que عندي خزنه بيضاء. عجبتني هاد السفينة تاع يا سفينة من هذه شابه هاد السفينه، الله يبارك. بصح راهي دارقه، راهي دارقه، لازم تبينوها. واه، حاجة شابه وحاجه يخدموها باليد، ما شاء الله. يعني هذه راهي هذه 750. ما شاء الله، ما شاء الله. تبغي تاني تدي cadeau لحبيبتك، انا من عندي تدي لها cadeau كيما هاك شباب، فيه قران، فيه معوذات، فيه حاجة افضل. انا تبان لي افضل من الكيسان parce que ال cadre يقعد ديكور، بصح الكيسان يعيو يتهرسوا، ولا لا؟ المهم، مرحبا بكم عند خونا وخوتنا. قلنا كيسمو، عاودي تفكريني. Home Déco زين. غادي نوريكم الصفحة نتاعهم par Facebook، ماذا بك تجبديها لي هكذاك باش تشوفوا جديد وتاكدوا باللي دائما كي يكون عندهم جديد ولا يكون عندهم برومو ولا تكون عندهم حاجه، اكيد حبيبه راهي تكون هنايا ان شاء الله. نوقف مع بنات بلادي، ولاد بلادي اكيد. عجبوني هادو كاع وحدهم. هذه روعه، شوفي هادو والذهبيين تاع القران ثاني روعه ما شاء الله. روحي شوفي هذا هو. Bon، هذه هي زين دارك، Home Déco. راكم تشوفوا راهي فتح page، راه هي. ديروا capture هكذاك باش تشوفوا دائما الجديد نتاعهم. كم طالعين جديد normalement، ça y est، دوك غادي يطلعوا جديد، غادي يبارطاجوا même الفيديو نتاعي. نعطيك واحد الفكره، زيدي كل حاجة هذه كيما نقولوا كل وحده صوريها وديريها في فيديو في صفحة واحده. ما هيش مفتوحه. واه، تعلق في الحيط. هذه ساعة تاع ايه 3D تاع شحال؟ 240. 240، c'est bon. عندكم واحد الاسوام ما شاء الله، même ترحيب، الله يبارك. صحاب القهاوي نتوما وكاع رواحوا دو هاد les cadres شابين يجوكم، يعني النظرة راهي تلعب دور. même الناس اللي حالها هكا على برا crèmerie ولا تاني هذا يجي شباب. pizzeria. وراها pizzeria كيما قالت la somme تاني، كيما تبغي خير ما تمشي تخدميها ويقعد يتقلش عليك ويقول لك شحال. اروحي دي عليه هذه وهذا هو الميني، اروحي 240 وانت درتي وديري les prix تاوعك. ما شاء الله، اللهم بارك. البحر لما مشيتيلاش ديري vase وتفرجي، الحوت الا ما كليتيش ديري vase وتفرجي. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. ايوا هكاك باش même صحاب ال pizzeria وكاع يشوف. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله، روعه، كل شيء شباب، الله يبارك. même المحل في المستوى. المهم اللي يبغي حبيبه يجي عندهم، واللي جات تقول لهم طرف حبيبه، خاطر هادو تاع حبيبه عندهم اسوام شوية ياك. ان شاء الله، مرحبا بك. ينقصوا لكم على وجهي وهذا ولد بلادنا، وقفوا معاه، راه فتح لكم. زيني دارك بالشي اللي تقدري عليه، ماشي مشروط تشري الحوايج غاليه. اي انت هذه، تخيلي انت هذه 35 35 تجيك شابه في ال tiroir وتركبي فيها مفاتيحك، روعه كاع روعه، اروع من الروعه. المهم مرحبا بكم، تحياتي لكم اللي عرضتوني، تحياتي لك كوثر، امك ثاني تحياتي ليها، تحياتي لباك بوك، ربي يرحم، ربي يحفظه ويطول في عمره ان شاء الله ويرحم الموتى ان شاء الله. راه يجبد خويا، راه غير يجبد، عاود هات هذيك، راك غير تجبد. هذه حاجة شابه، تديري المفاتيح وهنا براوات، حاجة ياك. واه، 80,000 شابه. شوفك شابه، dédicace من عند حبيبه. L'essentiel dédicace الناس البيض، الناس les environs، مرحبا بكم عند المحل Déco Home Déco ولا Déco Home، ما نعرف درتوها لنا ب l'anglais. المهم رانا في الطريق نتاع ال biométrie، ça y est. المحل نعاود لكم، انا عجبوني هادو، عجبوني هادو، عجبوني هادو، ما شاء الله. المحل ها هو وين، ça y est راه باين، برا شباب، راهي مقابل القهوه، ال biométrie راها وينه، la CNEB، كلشي قريب لك. روحي تسوقي، même pizzeria راهي غير حداكم هنايا ثاني ما شاء الله. تغدي ولا فطري ولا وروحي دي صوالحك منا، مرحبا بك. هذه هي، مرحبا بكم، تحياتي لكم، ربي يحفظكم وينوركم ويستر عقايبكم. مرحبا بكم عند اخونا زين دارك. ايا سلامه، تزيدوا كلمه؟ مرحبا بكم. مرحبا بنا وبكم، وثم ثاني ما شاء الله عليكم، ربي يخليكم وينجحكم. دخلنا لكم مدخل خير باذن الله تعالى، وربي يوفقكم ان شاء الله. مادام ما تعطيناش جوج كلمات شابين. مرحبا 2024 عند زين دارك. هايا من الصباح سمعينا هذا الصوت الجميل. زيني دارك يا مدام في 2024 باذن الله يدخل علينا بالخير. التجديد يقتل الملل، التجديد نيشان. يقتل الملل. نيشان نيشان، والالوان تقتل السلبيه، يعني تجيب الايجابية ماشي السلبيه. وراهي دخلت لكم على العام الجديد ان شاء الله يدخل عليكم بالالوان، بالديكور، بالقران، بالذكر. هيا ديريها لا اله الا الله، تولي دائما تقولي لا اله الا الله، اللهم بارك، تولي دائما تقوليها. Ça y est، تحياتي لكم، الى الملتقى باذن الله. نتمنى ان شاء الله يا ربي ينال رضاكم هذا الفيديو. معليش تبارطاجوه الناس البيض ولي في les groupes باش هكذا كاع يدوا فكرة وتجوا عند خوتنا وخونا، وروحوا عند خوتنا كوثر ربي يحفظها. ايا الى الملتقى، بسلامه.